غنبداو بهذا 2020 الدوره العاديه ديال سيونس فيزيك. Exercice الثاني شنو قالوا لنا تما propagation des ondes, recopier le numéro de la question et écrire parmi les affirmations proposées la lettre qui correspond à la réponse juste. يعني هنا كاينه واحده اللي صحيحه، نختاروا فقط واحده اللي صحيحه. في الاول شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا lors de la propagation d'une onde A, il y a transport de la matière et il n'y a pas transport de l'énergie. يعني تنتقل الماده وما كتنتقلش الطاقه. B, il y a transport de l'énergie et il n'y a pas transport de la matière. كاين transport d'énergie، الطاقه كتمشي كتتحرك، و il n'y a pas transport de la matière، ما كاينش الماتير ما كتحركش. C, il n'y a ni transport de la matière ni transport de l'énergie، ما كيتحرك حتى واحد فيهم ما كيمشي. D, il y a transport de la matière et de l'énergie، بجوج بيهم كيمشيو مع بعضيتهم. حنا عندنا في التعريف شنو عندنا؟ موجة ميكانيكية هي انتشار تشوه في وسط مادي مرن دون انتقال للمادة. يعني كاين ترونسبور دو لينيرجي، ماتير ما كترونسبورتاش ما كتحركش، سون ترونسبور دو ماتير. صافي. اذا شكون هو هنا اللي صحيح؟ هو بي. il y a transport de l'énergie ياك، il n'y a pas transport de la matière. وكنا شرحنا هيدا، قلت لكم بحال مثلا عندنا واحد الحبل بحال هيدا، هذا الحبل هذا اذا لوننا مثلا شبرنا واحد الموطع ولوناه بلون احمر ياك، شبرنا ديك الحبل وعملنا له هيدا، شنو غادي يوقع؟ ديك اللون الاحمر واش كيبقى في موطعو ولا كيمشي مع الطاقه؟ في موطعو، واخا كيطلع يعني الطاقه كتمشي، الانرجي كتمشي، ولكن الماتير كترجع كامله للموطع. صافي. ثانيا قالوا لنا une onde est dite transversale si une onde est dite transversale si la perturbation se fait dans la même direction qu'elle est de la propagation. يعني كتكون عندهم نفس الاتجاه، perturbation التشوه والانتشار كيكون عندهم نفس المنحى. هذا B, elle se propage dans le vide، تنتشر في الفراغ. واش كتنتشر في الفراغ؟ C, la perturbation se fait perpendiculairement عموديا à la direction de la propagation، عموديا على اتجاه الانتشار. D, la propagation se fait sans amortissement. شكون اللي صحيحه هنا؟ السي، حيت حنايا كنعرفوا بان الموجه الترانسفيرسال هي المستعرضه. الموجه المستعرضه كيكون اتجاه، هي دي موجه مستعرضه كيكون اتجاه تشوه لا بيرتورباسيون عمودي مع اتجاه الانتشار بروباغاسيون. كتنتشر هيدا وكتشوه هيدا، يعني كيكون تعامد، يعني اتجاه تشوه عمودي على اتجاه الانتشار. اللي صحيحه هي سي، لا بيرتورباسيون سو في بيربونديكوليرمون à la direction de la propagation. 3 le son est une onde. اصلا قبل ما يقولوها حنا كنعرفوا بان الموجه الصوتيه موجه ميكانيكيه كتنتشر في الماده في لا ماتيير، وهي طوليه لونجيتودينال. صافي. هنايا قالوا لنا الكترومagnétique ولا ميكانيك ترانسفيرسال عمودي مستعرضه، ولا ميكانيك لونجيتودينال كي سو بروباج دون لو فيد. الصوت ما كينتشرش في لو فيد. اللي صحيحه تما هي سي. اذا ميكانيك لونجيتودينال، ميكانيك يعني كتنتشر في الماده في لا ماتيير اللي هي السائله ولا الغازيه ولا الصلبه، وطوليه. عندنا هذا 3. رابعا lors de la diffraction d'une onde il y a modification de la fréquence، يعني ملي كتوقع دائره الحيوط كاين تغير في الفريكونس، كاين تغير في لا سيليريتي السرعه، كاين تغير في لا لونغور دوند. ولا دي لا فريكونس لا لونغور دوند et la célérité ne sont pas modifiées. اللي صحيحه هي دي، حيت حنا شنو كنعرفوا بان الموجه الوارده انسيدونت والموجه ملي كتوقع ظاهره الحيوط والموجه المحيده كيكون عندهم ميم كاركتيرستيك، كتكون عندهم نفس في اللي كاينه هنا هي اللي هنا، لاندا اللي هنا هي لاندا اللي هنا، فريكونس اللي هنا هو اللي هنا. صافي. اذا اللي صحيحه تما هي الدي. the last question في هاد الاسئله هادو هاد الكيو سي ام قالوا لنا هنايا on considère un point M de la surface de l'eau où se propage une onde progressive. Ce point M reprend le même mouvement
que celui de la source S avec un retard temporel tau. La relation entre l'élongation du point M et celle de la source A واش A ولا B ولا C ولا D. حنا شنو كنعرفوا العلاقه اللي كتجمع بين السورس. طبعا ما كيطلبوش منكم فيريفي ولا شي حاجه، تختاروا صافي باش ما كاينش يسمك التعليل بلا تعليل. اس بدلاله ام ولا ام بدلاله اس. شوف هذا السورس كنسيبوا الحصه كطيح هنايا، هذا السورس يعني الموجه مشات هايده، هذا هو المنحى المباشر ياك. اذا كانت اس اون فونكسيون دو ام كنعملوا زائد، اذا كانت ام اون فونكسيون دو اس كنعملوا ناقص. تماك شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا لا ريلاسيون اونتر ليلونغاسيون الاستطاله د ام et celle de la source S، يعني M et celle de la source S. إذا اللي صحيحة هي Y MT كتساوي شنو كتساوي لنا تما؟ عطاونا الخيارات راه هما Y S غنعملو تي واش ناقص ولا زائد طو؟ غنعملو ناقص صافي، حيتاش ام اس رجعنا غادي نعملو ناقص. هادو هما الاختيارات باش نمشيو للجزء الثاني. أجل